يا صباح الورد على عيونكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ رجعت لكم بفيديو جديد. بس قبل ما نبدأ فيديو النهارده يلا اشتركي في القناة لو انت لسه ما اشتركتيش. بس يلا تعالي بسرعة بسرعة نشوف احنا عملنا ايه. ده عيش ابيض اللي هو الشامي يا بنات. انا بحب قوي اكله بالنوتيلا. تمام. يعني وصفة النهارده ايه يا توتة؟ ايوه النوتيلا. بصوا يا بنات، من اجمل الوصفات اللي هتنجح معاكي من اول مرة الوصفة دي. مش مكلفة، وفي نفس الوقت بتديكي الطعم بتاع النوتيلا الجاهزة بالظبط، والنوتيلا الأصلية يا بنات. تمام. أنا هنا بقى بوريكم اني انا يعني انتي تقدري تاكليها بعيش فينو، بعيش توست، بعيش ابيض، بتبقى جميله. وغير كده وكده كمان انتي ممكن تعملي بيها الحلويات، يعني احنا ممكن نحشي الحلويات. هنا يا بنات كانت خرجت من التلاجة. انا هوريكم سمكها قبل ما تدخل التلاجة كان عامل ازاي. انا حباها تكون ان هي سميكه شويه، فانا زودت من الزيت بتاعها شويه. انا مش هقولكم المقادير دلوقتي، المقادير انا هقولها لكم وانا ببدا الوصفه. ليه يا توته انتي مخليها تخينه شويه او سميكه شويه؟ علشان ابني بياخدها معاه سندوتشات المدرسه، فعلشان لو خرجت من التلاجة ما تسحش منه وتبهدل له الدنيا. لا، بتفضل محافظه على قوامها وبتفضل جميله وطعمها تحفه. خدت منها قطمه بقول لكم يا لهوي على الجمال، يا لهوي. احنا يا بنات هنوفر. ما هو احنا لازم نعمل وصفات اقتصادية. ايوه، ما انا طالما هقدر هعمل الوصفة في البيت بحاجة موجودة في البيت او بحاجة مش يعني اسعار مش هتكلفني قوي، يبقى انا لا اعملها في البيت اوفر يا بنات واقتصد. ايه المشكلة؟ انا ضامنة شغل ايدي، انا ضامنة انا هعمل ايه. بصوا بقى المقادير ورقة وقلم واكتبي ورايا. انا كنت هحط اللبن الاول فقلت لا، انا هحط السكر الاول. اه، نص كوباية سكر. نص ايه يا بنات؟ نص كوباية سكر. الزحمة اللي حواليا اللي على الرخامة دي المقادير بتاعتها. 2 باكت من النسكافيه بالبندق. بالبندق يا بنات، اي طعم تاني مرفوض. هي بندق، هي نوتيلا بندق. طعم البندق فيها كأنك حطاها كلها بندق. انا حطيت كيسين لاني انا بحب طعم البندق يكون ظاهر قوي قوي قوي. انت لو عندك كيس واحد اشتغلي بيه. حلو كده يا بنات، لحد كده حلوة قوي. هنا بقى كوباية كاملة من اللبن. بصوا، كوباية كاملة حليب اي نوع. ده حليب بلدي عندي تمام، عندك بخير وعندك اي حاجة، المراعي جهينة الموجود عندك اشتغلي بيه. حتى لو لبن بودرة اشتغلي بيه. دي يا يا لا. انا كان عندي 3 مكعبات شوكولاته حطيتهم. ما عندكيش ما تحطيش، عندك شوكولاته شيبس حطي. هو بيعزز الطعم شويه يا بنات، يعني هي الشوكولاته دي بتعزز الطعم شويه. عندك حطي، مش عندك ما تربطيش نفسك بيها وتكلفي نفسك. بس يا بنات هاخدها على الميكروويف هحطها. بصوا، في اول دقيقه انا بصراحه خرجتها لقيت ان الشوكولاته لسه جامده، لان المكعبات كانت كبيره شويه، فدخلتها دقيقه تاني وخرجتها. قلبت المكونات كويس جدا جدا جدا. اللي هي ايه؟ اللي هي نص كوباية سكر، 2 باكت نسكافيه بالبندق، وكوباية لبن، و3 مكعبات من الشوكولاتة. دي كانت شوكولاتة سما يا بنات. مش عندك شوكولاتة خالص ما تحطيش. قلبتهم كويس جدا، هركنهم على جنب. هجيب الكبة بتاعتي، كبة، خلاط، هاند بلندر، هيمشي معاكي. ال3 دول هتقدري تعملي يعني الموجود عندك، قصدي الموجود عندك هتعملي بيه. ربع كوباية سكر، ربع بس يا بنات. حلو الكلام. جبت معلقة ونزلت السكر كويس قوي، لان الكوباية كان مكانها اللبن فالسكر مسك فيها. ماشي يا بنات، يبقى اكتبي ورايا. وهنا انا كان عندي لبن بودر، لو ما عندكيش لبن بودر ما تحطهوش. حطيت معلقتين من لبن البودر وحطيت معلقتين من كريم الشانتيه. كريم شانتيه عندك هتحطي، ما عندكيش برضو ما تحطيش.
بس زي ما قلت لكم انت لو حطيتي افضل، لان هي بتعزز الطعم شويه. ده كريم شانتيه، عرفته عشان لونه افتح من اللبن. ده بقى يا بنات معلقتين كاكاو هرميه اللي هو مليانه قوي يعني، بصوا معلقتين. ورحت جايبه الخليط اللي انا عاملاه دون، وهنزل بيه كله على الحاجات اللي احنا حطيناها، اللي هي معلقتين كريم شانتيه، معلقتين لبن، معلقتين كاكاو، معلقتين، انا عماله اقول معلقتين وحطيت يا بنات نص كوبايه زيت. وما تنسوش ربع السكر، ربع الكوبايه عشان الطعم، ما احنا بنعمل شوكولاته اكيد لازم تبقى مسكره. هضرب المكونات دي كلها لحد ما تتماسك مع بعض. بصوا بقى القوام، يا سيدي يا سيدي يا سيدي، بأمانة ربنا الحاجة لو طالعة وحشة هقول لكم وحشة. بصوا القوام، شايفين اللذاذة يا خراشي، شايفين اللون، شايفين اللمعة، شايفين الجمال بجد جميلة قوي قوي، وطعمها تحفة. بصوا انا جيت كده الناحية دي، لوحت ايدي كده عشان اوريكم قوامها، بجد يا بنات تحفة تحفة تحفة. وقلت لك على الحاجات اللي تقدري تستغني عنها، الشوكولاتة تقدري تستغني عنها، بس الكاكاو ابدا لان هو اساس الوصفة. بس يا بنات يا لهوي، هنا بقى رحت جبت الاسباتيولا، قلت لها ابدا ما هخلي فيكي حتة في الكبة وتترمي ابدا. بصوا شايفين اللذاذة، لو جربتيها هتدخلي تقوليلي في الكومنتات ايه رأيك فيها وتدعيلي دعوة حلوة. تمام كده. ولو انت لسه ما اشتركتيش في القناة انا مش هفكرك تاني ان انت تشتركي، ولايك حلو بقى من ايديكم. وبصوا بقولكوا بصوا ابدا مش هخليها تفضى من تلاجتي. مع السلامة.